مساء الخير، مساء المحبة والسلام على الجميع. بمناسبة إحياء ذكرى 72 للنكبة، شارك مؤسسة الميكي مورسي الدولية للثقافة بإسبانيا في هذه الأمسية الشعرية عن بعد تحت شعار العودة حق وإرادة شعب، وبإذن الواحد الأحد سيتحقق النصر. الحب والوفاء لفلسطين ولشعبها البطل. معكم ربيع المكي مرسيا في قصيدة قاوم يا شعب قاومهم للشاعرة الفلسطينية نادين طاطور. في القدس، في القدس ضمضت جراحي ونفدت همومي لله وحملت الروح على كفي من أجل فلسطين العربي. لن أرضى بالحل السلمي، لن أنزل أبدا علم بلادي حتى أنزلهم من وطني. أركعهم، أركعهم لزمان الآتي. قاوم يا شعبي، قاوم يا شعب قاومهم. قاوم بطش المستعمر واتبع قافلة الشهداء. مزق دستورا من عار قد حمل الذل القهار. أرضعنا، أرضعنا من رد الحق. حرقوا الأطفال، حرقوا الأطفال بلا ذنب. وهديل، وهديل قنصوها علنا. قتلوها، قتلوها في وضح نهار. قاوم يا شعبي، قاوم يا شعب قاومهم. قاوم بطش المستعمر. لا تصغي، لا تصغي سمع الأذناب. ربطونا بالوهم السلمي. لا تخشى، لا تخشى ألسن ماريكافا. فالحق، فالحق في قلبك أقوى. ما دمت تقاوم في وطنك، ما دمت تقاوم في وطنك. عاش العظماء والنصر، عاش العظماء والنصر. فعلي، فعلي نادى من قبره: قاوم يا شعبي الثائر، قاوم يا شعبي الثائر. واكثبني نثرا، واكثبني نثرا في النذ. قد صرت الرد لأشلائي، قد صرت الرد لأشلائي. قاوم يا شعبي، قاوم يا شعبي قاوم. قاوم يا شعبي قاومهم.